العروة الوثقى. قال الله تعالى: وعلامات وبالنجم هم يهتدون. والقسم الثاني من أقسام علم النجوم هو علم التيسير، وهو علم ينقسم إلى قسمين: أولاً أن يستدل بسيرها على المصالح الدينية فهذا مطلوب، وإذا كان يعين على مصالح دينية واجبة كان تعلمها واجباً، كما لو أراد أن يستدل بالنجوم على جهة القبلة. ثانياً أن يستدل بسيرها على المصالح الدنيوية فهذا لا بأس به، كأن يستدل بها على الجهات أو على الفصول، فهذا جائز.